السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ما غنشارك معكم هذا ال produit هذا ديال اكسيون، صراحة واعر واعر، كتستخدموه لا بالنسبة للمقالي ولا بالنسبة اي القوامل وكل شيء، حتى بالنسبة الا كان ستيلو في الحيط ولا كلشي كيحيدو. انا هنايا جربته على les baskets، فكيف ما كتلاحظوا كيرجعهم واعرين وكيحيد ليهم كاع داك الوساخ وداك الشيء كله، غير كدوزو عليهم يعني ما كتحكوا ما والو. صراحة راه فعال، غير جربوه راه ما غتندموش عليه. voilà، فانا عندي هاد الزيف هذا غنبلو كيف ما غتلاحظوا، غنبدا نمسح، غادي نبقى غير دوز غير بهاد الطريقة هادي، غنمسحهم وغنرجع معكم. صافي. كيف ما كتلاحظوا فالنتيجه بدات كتبان، نمسحهم ونرجع معكم. يلا، فكيف ما كتشاهدوا الشكل النهائي، يعني تحيد ليهم كاع داك الوسخ. فانا هاد les baskets هادو كنخليهم ليه غير ال parc كيلعب بيهم. مسحتهم غير على الناشف. وانا كيف ما كتشاهدوا فمن بعد ما كملت les baskets ديال ولدي بديت في هادو ديالي، صراحة موسخين حتى هما، حالتهم حاله مع الشتا وكل شيء، رجعوا حالتهم حاله. كنت مشيت بهم ال parc فرجعوا حاله. خديت ال produit كيف ما كتلاحظوا فغير كنمسح به هنا من بعد ما كملت، يعني دوزت عليه كامل كما كتلاحظوا. هذه غسلتها شوية على برا، الاخرى غير مسحتها، يعني واخا غير تمسحوها بلا ما تغسلوها كتولي نقية. ودوزت عليها حتى على الجنيبات، فكيف ما كتلاحظوا الفرق كيبان بعد ما غسلتها. هنايا كتلاحظوا الفرق، حيت وحده غسلتها وحده لا، كيبان الفرق. حتى هادوك البلايص دوزت عليهم كيف ما كتلاحظوا فرق باين. كنتمنى يعجبكم هذا la vidéo، وما تنساونيش ب les likes وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم، واللي مازال ما تابوناش يتابونا معنا في القناة. وما تنساوش ال produit الا لقيتوه غير خذوه. مع السلامة.